السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث الثقة. كما وعدناكم toujours كاين جديد و toujours كاين جديد، راح ن proposer لكم هاد les articles اللي عندنا في الحانوت. Bon خاوتنا، عندنا salle à manger ست كراسة تاعها، يعني حاجة ما شاء الله، جاية ovale كما راكم تشوفوا خاوتي، في 2 اتر، يعني حاجة solide ما شاء الله، حاجة bien finie، surtout la finition خاوتي، finition يعني ما شاء الله كما راكم تشوفوا. هذا الموديل خاوتنا كيما راكم تشوفوا لهنايا، عندك فيه ovale كيما هادية، عندك فيه rond، فيه carré. نزيد ن proposer لخاوتي، تفضلوا تشوفوا معنا. هاي ليك la chaise تاعو، يعني bien finie ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا لهنا خاوتي، هاوليك الكرسي تاعكم، يعني finition bien finie، القاعدة تاعو مريحة. السومة تاع la table هادي يا خاوتنا تواسي 8.5، 8,500,000. زيدو تفضلوا معنا خاوتي، proposer لكم table géante هادية c'est 2 اتر، finition تاعها ما شاء الله. هايديك خاوتي، يعني bien finie. والسومة تاع table géante هادي خاوتنا تواسي 22، 2,200,000، راهي في ال promotion. زيدو تفضلوا معنا خاوتي، proposer لكم هاد ال bahut كيما راكم تشوفوه فيه خاوتي لهنايا، فيه عندك 4 بيبان، 4 portes plus tiroirs، يعني finition تاعو ما شاء الله. عندك الداخل يرفد لك ما شاء الله، métrage تاعو 1.80 متر خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه. والسومة تاعو خاوتنا هي 8,500,000، 8,500,000. زيدو تفضلوا معايا خاوتي، ن proposer لكم هاد la chanterie تاع coin اللي فيها الداخل quatre étagères ما شاء الله. c'est 2 اتر خاوتنا، والسومة تاعها تواسي 28 خاوتي، 28 راهي في ال promotion في الاترا. زين proposer لخاوتي هاد ال porte-manteau les boîtes تاعو تاع l'importation ماشي تاعنا، فيه 3 pieds تحتا يرفد ما شاء الله. زيدو تفضلوا معايا خاوتي، ن proposer لكم البوف اللي فيه 4 pieds من تحتا في الاتر، القاعدة تاعو ما شاء الله كيما راكم تشوفوا لهنا خاوتي. زيدو تفضلوا معايا خاوتي، proposer لكم porte-chaussures هادية porte-chaussures هادية اللي فيها بالياصة في ال milieu plus تقدر تستعملها table plasma تاني plus tiroir هنايا، حاجة bien finie ما شاء الله. نزيد ن proposer لخاوتي porte-manteau في الاتر، يعني حاجة solide 4 هكا هي 950. زين proposer لخاوتي كيما proposer لكم هذيك الكبيرة، هذيك droite وهذيك gauche، يعني فيهم gauche droite، quatre étagères لداخل. زيدو تفضلوا معنا خاوتي، يعني bien fini. و prix تاعو 28، يعني حاجة ما شاء الله. ونزيد ن proposer لخاوتي هذا ال baillon. خاوتنا برك واحد الملاحظة نقولها لكم، هذا ال baillon l'ancien modèle تاع هذاك ال baillon الاولاني اللي شفناه، وفي ال prix même prix معاه 8 ونص 8 ونص. خاوتنا عندك فيه quatre portes plus tiroir كيما الاخر، برك هذا جاي في ال carré classique. يعني حاجة finition تاعو ما شاء الله. يواسي 8 ملايين و500، راهو في ال promotion خاوتي. زين proposer خاوتي table géante هاديك، تفضلوا معنا في ال Versace c'est 2 hêtres، يعني حاجة ما شاء الله، finition تاعها bien finie. عليكم خاوتي. يعني حاجة ما شاء الله. وكما راكم تراقبوا فينا خاوتنا، ان شاء الله ربي يخليكم لينا ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. وكما يقول لك الانسان اللي راه intéressé بارسا يتصل علينا، ريح في دارك خونا ما تجيش حنا نجيبوها لك. وكما يقول لك ان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذايا خاوتنا، وربي يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام، merci beaucoup خاوتي.